زهرة يا إخوان يريد قطع التيار الكهربائي. هي اللي مبغاش على المغرب، هي اللي مبغاش تفهم ليه. هي لازم تعرفوا أيها الإخوان الجزائريين الكبرانات طبعا بأن المغرب عنده أكبر طاقة شمسية في العالم. هادي من رقم واحد. رقم جوج هي أن المغرب عاطية الكابل للدولة البريطانية اللي هو غادي يغطي تقريبا جوج مدينات أو ما أكثر، 5 مليون نسمة في بريطانيا. ونزيدكم بأن الطاقة الريحية كاينة في المغرب بكثافة، الطاقة المتجددة، وكاينة طاقة السدود، الطاقة المائية ديال السدود. يعني المغرب ما محتاجش أن الكهرباء من الجزائر، لا يحتاج الكهرباء، يعني عنده اكتفاء ذاتي وعنده تصدير مازال الى الخارج. يعني ما شنو فهمتش هاد القضية دي قطعوا لنا الضوء، ما مفهومش ليا. الضوء بالنسبة للمغرب عنده اكتفاء ذاتي. وقضية اخرى ان يعني حنا ما محتاجينش الضوء. كيفاش بلد يعني كله طاقة، ها الكهرباء، الطاقة الريحيه، الطاقة الشمسية اللي هي النور اللي هو اكبر طاقة شمسية في العالم ماشي في المغرب. وكاين الطاقة المائية ديال السدود ديال البراجات. وكيفاش زعما التهديد لو الجزائر تقطع الضوء على المغرب، ما فهمناش هذه نكتة ولا ما فهمناش هذه القضية، ما بغيتش تفهم لينا.